الضحكة عنده دواء، يعيش بثمار ويتنفسوا في عوض الأهواء. والعيشة فل، والعيشة فل، بركك بركك، والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل. واللي يصير عليه الكل ضحكة والهم عليه سوا، يناصب شايخ عنده الحل، يديم الضحك عنده دواء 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 دواء. والعيشة فل. والعيشة فل. والعيشة فل. تمسيك الجني في تفكيره يا حكاية يوصلها، في لحظة تفريكة معاها ضحكة المشاكل يحلها، ما على باله باللي يصير مع العالم الكل، المهم ديما زينة عشتو عيشة فل. والعيشة فل، والعيشة فل، بركك بركك، والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل. والعيشة فل. والعيشة فل. هما علاش كانوا خارجين عايش بنتي؟ مش يتعشاوي برا مامي. ايه مالا ولا يتعشاوي برا ولا عندهم الفلوس. وعلاش يحبوا يتعشاو برا؟ بابا يرضي في ماما. لا نغرق بير على اللطف. وعلاش يرضي فيها عايشك؟ تنابزوا يا مامي، تنابزوا. تنابزوا؟ يقعد يرضي فيها بالهمهمة؟ وعلاش تنابزوا عايش بنتي؟ تخليني نتفرج كي يجيو نسألهم. واه؟ اش عندي فيهم بيناتهم؟ وانت شكون شادك على الفرجة؟ تفرج يا لالا تفرج. من جيل اللطف تكلمهم توحل فيهم. فاش تعمل انت يوني؟ خوك راقد وانت مازلت سهره، برا مشي يرقد. برا عايش بنتي وكا عملت لك كسكروت زبدة ومعجون، كولو حك سنيك وارقد. ملا جو، ما فهمتش انا، ماشيين نرقدوا ولا ماشيين في رحله؟ تيقوم برا يمشي يرقد. خليها تشيش حذايا متوحشتها اللطف. كان شوف احنا قداش متوحشينك، عندك نهارين ما جيتش مدايده. الله غالب وليدي البعد. مرحبا بيك في كل وقت يا عمي. عايش بنتي. خاصة في الوقت هذايا ماذا بيك ديما ماشية جاية. يا وليدي ما كتبش عليك، انا ما في باليش بكم خارجين، ما كانش راني جيت من بكري وخرجت معاكم. اي وقت عاد انا شدني crise cardiaque. شو صار انتم كنتوا ماشيين لل lac؟ يا لطيف. امي جوعت، تحبش نحط لك حاجة تاكلها؟ لا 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 يا بنيتي، انا الزبدة والمعجون بتاعكم ما يملمونيش راهو. كان عندك تشيشه تاع قديد من العيد، قوم ركب لنا فايم كسكسي، اما رد بالك تكثر باش ما يقعدش ملطخ. شنو قديد توا؟ ايش كان علاش عندي قلت انا. والله العظيم كثر الهم يضحك. والله ايش باش نقول لك يا نسيبتي، قديد ما عندناش، ما عندنا عصبان، تحبش كسكسي بالعصبان؟ ووو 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 نحبه ونموت عليه. يقوم عاد عمل كسكسي بالعصبان. يا ربي يا ربي، يا وحيدة يا وحيدة. أنا قوم شوف أمك يا وحيدة، قوم. شبيه أمي؟ شبيه؟ ماكش تسمع في الزلزال اللي عملته في الدار؟ بربي عندي نعمل لا استحمل وكهو. مش عندي ما نستحملش، عندي ضربة شقالة كسكسي، 4 عصبانات، لتر ونص البن، صبهم في تراكتور يخدم. تقوم الصنفونية اللي عملتها لي في الدار. شنو؟ استحملها وكهو، مش عندي نعمل لها أنا. مش عندي ما نستحملش. الو. اهلا بسي منير، اهلا مرحبا. Travaux؟ لا لا مش travaux، نسيبتي نحات الزوايد بلحوحه بلحوحه ولا عامل ايجو، عامل ايكو. انا الصوت خشين شوية. لا لا هي غدوه الصباح باش تروح، باش ناخذ لها لواج ونسقدها ان شاء الله. سامحنا بربي يا سي منير، بربي سامحنا. يعيشك يعيشك يعيشك، ميرسي. لازم عليك تقولوا نسيبتي، علاش الفضايح؟ علاش الفضايح؟ عجبك هكا معناها، عجبك. ايوه الجيران الكل قاموا يا بسم الله. الو، اهلا بسي مراد. حاجتك بشنو؟ ايش عندك ما تنقب؟ انا قاعد ننقب. لا لا مش ننقب، نسيبتي. يا ربي الصغيرات قاعدين يتفرجوا في التلفزيون، هذول فيلم رعب. انا باش نمشي لهم توا باش نمشي لهم، نجبد لهم الفيشه. بربي سامحنا، بربي سامحنا، الله غالب. Très gentil très gentil، يعيشك يعيشك. عجبك هكا؟ عجبك هكا ولات الحشومه مع الجيران هكا؟ تبرمش يقوم يقوم كلمها وين تشغل تقول تراكسه. اسمع رد بالك، قاعد تحكي على امي، راهو امي انا تراكسه. ايش ما تراكسه رخيصة؟ التراكسه تعمل على الاقل 250 مليون. تقوم امشي لها. الصبر الصبر يا ربي الصبر. وايه أمي أمي ما نحبش الكسكسي. كيف ماشي شوية البن عايش بنتي، خليني نهضم. ايه امي مانيش على البن، قوم قوم. ماكش على البن، من على شنو؟ على الشخير يا امي. مازالكش حاجة أخرى تطلعها فيا، أنا نشخر. عليه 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 عليه. شوف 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 يا سي عبد الحميد، أنا ما نجم نقول لك حتى شيء، عندك الحق، واللي تحب تعملوا اعملوا. مش معقول اللي قاعد يصير يا سي وجيه. ما 3 تاع الصباح chignole ولا شنيا ماكينة صابون ولا marteau piqueuse تخدموا فيها، لا ترتاحوا ولا ترقدوا، ما تعياوش. عليه عليه عليه، اش عملت لكم؟ والله خدينا يا سي عبد الحميد، والله خدينا المسألة، معناها المسألة معناها تتجاوزنا بصراحة. هكا باش تقول لي خارج على نطاقكم؟ صحيت بالله نكذب عليك معناتها؟ شنو الحس عند راسي وتدخل لي خارج على نطاقنا؟ شنو تو هذا؟ نكذب عليك انا؟ تكذب فيا معناتها؟ ما 3 تاع الليل تجي تقول لي راك تكذب. انا نكذب يا سي عبد الحميد. اي تكذب. انا نكذب، انا سفلوت، انا سفلوت. سفلوت ونص. اسمعني يا سي عبد الحميد، تحبش تو ندور لها راسها لشيرة اخرى، يبدا بعيد عليك الحس. سامحنا سي عبد الحميد كيف ما قلق، بربي سامحنا. شكون؟ قلق؟ تاع شنو قلق؟ شكون اللي قال قلق؟ انت. لا لا انا ما نقولش قلق، انا هو هكاك لا طاح لا دز ويكذب فيا. علاش تكذب فيا؟ عليه؟ والله ما قلت له تكذب، رحمة بابا قلت له المسألة معناها خارج على نطاق كل شنو تكذب. قلت خارج على نطاقنا معناها ما ثم شيء. هو سي عبد الحميد امي خاطر بحذانا، امي مرا كبيرة، هذاك علاش عندنا نعملوه لها. امك هوني؟ الحاجة هوني؟ يا مرحبا يا مرحبا، انست بها، نزلت البركة معاها، يا مرحبا بها. اي عادش بيا اخي الحاجة كتبت. قول لي انت، قول لي راهي نسيبتي بحذايا، علاه هكا شبيك غفاص هكا؟ غفاص انت. سامحني سي وجيه، انت غفاص. سامحني يا سي عبد الحميد، قلت لي من الاول راهي حماتي بحذايا، نعرف واش نعملوا. حتى تدي فرصة باش نتكلم انا جملة. اتكلم سيدي تفضل. فهمتي تو كاي الشخير مناش؟ شخير هكا هي تشخر وانا نصبح طبيب انا. هاي سيدي تعرف كيفاش؟ هاني باش نشكي بكم الشرطة البلدية، احسبوها صبه سيدي. انت صبت شنو يا سي عبد الحميد؟ قلت لك شخير شخير مش صبه. علاش المشاكل سي عبد الحميد؟ المشاكل شنية؟ انا قلت مشاكل؟ شكون اللي قال مشاكل؟ انت تعمل في المشاكل؟ راه مش معقول سي وجيه، راه تقول سنفونيه. اسمع، ماريا كلاس على حالها. هي عاود لي ترى واو، ايه محلاها محلاها. هذا اللي يجيب لي النوم انا، يخليني نرقد مطمئن. ما يهمكش فيا انا نسمع ماريا كلاس ولا عليا ولا زهيره سالم، انت ما عندك حتى دخل سي وجيه. جايني عقاب الليل تدق عليا في الباب تقول لي انا تدبر فيا نسمع ماريا كلاس. انا نحب نسمع ماريا كلاس، انا نحب انا فيفالدي السيمفونية، انا هذاك العالم تاعي. عايشك برا باش يشد دارك. شنو الحكاية هذه؟ جايني عقاب الليل جايبك فيا انت باش نسمع الموسيقى هذيك هي موسيقتي انا اللي نحبها. شد دارك يا اخي، معقول تو هذا كلام؟ هيا تراه نشد داري. اليوم وجيه مشى مخر للخدمة، ربي يستر. اللي حاجته برباح يقوم له على الصباح، محسوب ما عندهم ما يعملوا له. مرسم مسمار في حيط اللي يقول لك، ولا هو ولا هو الاخر اللي مشى مخر. سألني انا نقول لك عليهم يجيو مخر ويصحوا ويرميو طرف اوراق على البيروات وبخيت كلاريتك. كي ليه يامي؟ ممكن ما يعمل حتى غلطة يترقى. يتنقى. بابا عنده بوه اللي يسمع به يخدم في البنك يقول لك هذايا عنده برشا فلوس وغاطين في الخير لعينيهم. كان جعت يا ربي راهو كل حاجة عندكم منها زوز، وراني كل عام في العمرة وراني عاملة 5 6 حاجات اللي يقول لك يا نارك على روحك. يومي يا اخي الفلوس نتاعو هو كيما متاع الدولة. يصح عليه، هو الاخر عنده فلوس الدولة ونهار الكل يورق في الاوراق تاع الدولة وفلوس الدولة. انا ما عندي من اوراق الدولة كان اوراق الكنام والدويات والماء والضو وهذيك اش يقولوا لها اي السبله والخروبه. لطف عليك يا عمي، لطف عليك. قل لي عجبتكش الدهر؟ إيه مسرحه شوية، اما بنيتي ما نكذبش عليك، انا حتجار البسانسير يعملوا لي الغمة في قلبي. هاني قاعدة تو نشوف، هاني قاعدة حذاكم جميعا تو نقول لك مرتاحة ولا. لطف على بنتي الواد تشرق هاي ما عندي ما نعمل، تو نقعد جميعة 2 3 لا كتب ربي. مرحبا بيكم يا مرحبا. جاك دواك يا برغوث. هاني تو نوريك. عسلامة. عسلامة. شنو جبت لنا؟ شنو جبت لنا؟ جبت لكم حاجة باش ترتحنا احنا والجيران. bouche à oreille. شنو bouche à oreille؟ هذه كيما l'appareil صغيرة تتحط في الأذن باش ما عادش نسمعوا الشخير نتاع مامي. اعطينا اعطينا اعطينا. شنو اعطينا؟ الشوكولاتة هي. العظيم الرحمن الرحيم. ايوه بدا الموسم الثقافي. امي زبيدة احنا تلاقى عايدة. هي واش خيرها ما فيهمش فايدة. زبيدة زبيدة. زبيدة زبيدة. نسيب امي راه ما نحبش فيها. يا زبيدة يا نسيبتي امشي معاه. نعم نعم. قلت لك امشي ارقد في بيت ادم. لا يا وليدي انا نرتاح كان هوني. ترتاح هوني من الجيران ما يرتاحوش هوني. اش قلت؟ قال لك وين ترتاح؟ عايش ولدي. ارقد وين تحب. يقعد فين انت وامك. وي ما انت حضرت الامور ما ولا؟ انت اللي تفهمنا فيه قبيلة يا ما انت. بربي بربي في ساعة قبل ما يبدا البلحوح نتاع نسيبتي يخدم. يعيشك يا صاحبي، حوت عليك. يا عمي. امي امي، اللهم صل على النبي. نمشي معاه. الصغار وين؟ رقدوا. صح عليك، كيف يجيهم النوم غريب. استغفر الله العظيم. شكون هذا اللي نقص هذا؟ ان شاء الله ما يطلعش عبد الحميد وبرا جاب لنا الحاكم. اهلا بمنتصر. هيا كح. انت اللي باش تكح مش انا. لا لا كح. شبيك لاباس؟ اجري كنت عندي مش هذه الكحة كنت خلصت عليا، نحس في روحي فاشل وكل شيء تجري ونحس في روحي ما نطعم شيء. اجريلي اجريلي هزني للسبيطار، ما في شيء. ظهر عندي الحصبة، عندي الكوليرا، كولورا، الكورونا الكورونا. ايش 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 بعطيك الحصبان. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا شبيك شي توا؟ اقعد غادي اقعد غادي، عقم الباب وعقم الدار يا ميمتي. كورونا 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 على الساعة كورونا. شفما لاباس؟ ما فما حتى شيء يا ميمتي. شنو ما فما شيء يا مي؟ قول لها الحقيقة. اخي ال concierge منتصر لا يشم وعنده السخانة وما يذوقش، يظهر لي عنده كورونا. يا لطيف. لا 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 لا، نروح لداري وغادي. لا امشي غادي، ما تقربنيش، امشي غادي، امشي عليا. مش نعقم انا، مش نعقم. امشي عقم، امشي امشي. لازمني روح بيا، اخرج روح بيا، روح بيا، نحب توا. اي ليه وغادي؟ انا ما عنديش مناعة، روحوا بيا لداري. مادام تحب تروح خليها تروح، خليها تروح. اي هيا روح. عقم عقم الباب، ما نجمش نتعدى ما غادي. عقم الباب باش نتعداو. هيا هيا يا مي تروح بيك. هيا. لا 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 لا، سواء وجه للباب. ليه؟ انا تروح من الشباك، ما عينيش بالباب. يا لطيف يا لطيف يا وجيه، عقم الباب خليها تروح. انا مش نعقم، انا مش نعقم، انا مش نعقم. ازرب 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 ازرب. لا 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 لا، هذه بقى ما يتقعدش فيها. لا يا وخيتي. والعيشة فل. والعيشة فل. والعيشة فل. تونسي في همومه ديما الضحكة عنده دواء، يعجبت مارو يتنفسوا في عطلة هواء. والعيشة فل، والعيشة فل، بركك بركك. والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل. وباللي يصير عليه الكل ضحكة والهم عليه سوا، يناصب شايخ عنده الحل، يديم الضحك عنده دواء. والعيشة فل. والعيشة فل. والعيشة فل. تونسيك الجني في تفكيره يا حكاية يوصلها، في لحظة تفريكة معاها ضحكة المشاكل يحلها، ما على باله باللي يصير مع العالم الكل، المهم ديما زينة عيشته عيشة فل. والعيشة فل، والعيشة فل، بركك بركك. والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل، والعيشة فل. والعيشة فل. والعيشة فل. تنا. والعيشة فل. والعيشة فل.